أول تالي نايمين. أعزائي المشاهدين مرحبا، بس بيناتنا وبيناتكم ما لكم علاقة بيهم، بس نقرة وتفاصيل وشلعان قلب. مين شلعان قلب؟ اليوم راح ناخذ أخبار الرياضة. يما ايش قد ينغثون من أخبار الرياضة، يموتون. هسه مليانة أخبار، يريدون بدون رياضة، يعني شو أسوي؟ هذا الروماتيزم. إذن نشرة الأخبار الرياضية. أعزائي المشاهدين، أولاً التنس. التنس سين مال المذيع قوية. التنس جولينا 1 غلبت جولينا 2، غلبتها 3-2. جولينا 1 غلبت جولينا 2، 3-2. سبحان الله، وهن اثنين الجولانتين من فرنسا. يا سبحان الله، يعني من فرنسا واثنيناتهن، واحدة تغلب الثانية، واحدة تاخذ الذهبية وواحدة تاخذ البرونزية. فاصل رياضي. مشاهدينا الأعزاء، نروح هسه للركبي. الركبي رياضة تمارس في أمريكا الشمالية والشرقية والغربية والجنوبية، ولو أنا ما أعرفها شنو هاي الرياضة، بس مبين هي عندهم خوش رياضة، لأن جمهورها كتل جمهورها، يعني يمكن الملعب ب 50,000 واحد للركبي. أنا جاي أطلع من قلبي أشوف الخبر شو يقول. الركبي ولو يعني شوية أخذت عنه معلومات أعزائي المشاهدين، مرة مرتين شفت عنده، يقول لك واحد من الفرق فاز على من؟ فاز على الفريق الثاني، بس النتيجة مشفرة لأن بعدها ما واصل قناتنا، يعني أكيد راح ننشرها بقناتنا من تجينا النتيجة. ننتقل إلى لا هلا، ولا كنت صدق ما تستحي غير تقول بدت الأخبار بدت التلفزيون. الله يطيح عقلك مو صوتك. ولك شو نغفل عنك بنومه، نلقاك قاض بالاخبار بكيفك وتلعب بالتعلي وتنصي. هو تلفزيونك يو تلفزيوننا؟ لا تلفزيوني. تلفزيوني اقول لك، تلفزيوني اقول لك والله قتلتوني، ولكم هسه على مودكم انتم لا تنجلطون. موتيني موتتني على اساس جايبين لي بلازما 65. هو تلفزيون وكذابي وما يشتغل الا بالنعال. ارتاحتوا؟ الله يرحم ايام قبل، الله يرحمها. طيب الف رحمه على والديك بيبي. بيبي؟ ولك بيبي شني؟ البارح عيد ميلاد 35. لا يا ابن الديناصور. اشهد ما بالله انه صح انت تحكي. ولك يا 35، انت 35 قبل الميلاد. قبل الميلاد، يعني هسه انت عمرك ايش قد من نحسبها؟ شده ونص، يعني بيك الانترا صفرة شهريتها $400. هاي عم راضية، كفيلك الله راضية. بس تلقى لي هندر يشغل ماكينة 2017. ترى قتلتوني، راح انا الانجلط. اقول لكم شلون ابطل شغلي وابيع لبلب بباب المشروب؟ والله خوش شغله، احسن لك على الاقل تحط عليه بطنك، تحط عليه حامض، قد ما تبطل من هاي الشغلة حرقت قلبه انا وقلب العجوز. تروح اشتغل والله العظيم احسن لك. خايبك اعلام بهاي الولاية ولك ده بطلوا. هسه شني؟ نضال نبات نروح ما تحكي. اليوم الحلقة اثنينكم تغثكم. ليش يا ستار؟ اليوم اخبارك بس لا مخصصها على هاي على العجايز. يما اليوم بس لا حلقتك عن عطلات العطل. ترى سليتوني اثنيناتكم سليتوني. اليوم الحلقة مغثه، اليوم الحلقة كلها رياضة. ام قذله، ام الروماتيز. هاي الاخبار الزينة. دقيقة اريد منك بروح امك، ابدل واجيك. هاي حسب بالك نخاف من الرياضة. اليوم برشلونة والريال، ابدل واجيكم. اليوم ابدل واجي. رب دخيلك تاخذني، اخذني، عايفني معلعل شني؟ هاي ما شاء الله برشلونة الريال، شو تقولون نبدي؟ بلابل. هاي شلون بالحماء؟ اترك هسه اسوي فاصل، خلنا نسوي حماء. اي طبعا حماء بالصوبه وحماء بالرياضة. برشلونة، برشلونة، مسي في العافية عليك. ظلوا كله 6-0 و6-0 كله انه مسيت العافية عليك يا مسيت العافية عليك. وشبابي غير 8-0 ما نسيتوا يابا. اذا 8-1 الكم الا اقتل المدير، افشخه تفشخ اليوم. صدق كذب شغل لو بلوه، صدق كذب حدق لو علوه. عم بكيفكم تختارون الاخبار. تعاي مقلة، تعاي مكاني. يلا عيني بلش ولو هي النتيجة معروفة 6-0. ابوك صمت مو 6-0. يلا نورنا. انورك مدير، انت 700,000 واحد، انت قاعد وحدك وعطلان وخرب ابو الشحن. شنو انورك؟ راح اقرا لك الاخبار لك. ارتاحيت؟ عن طائرة الفريق الكولومبي لكرة القدم من عدة عطلات وهي في طريقها إلى ألمانيا للقاء منتخب نيو جيرسي. ارتاحوا؟ أعزائي المشاهدين، ثم سقطت على بيك، ثم سقطت الطائرة ولم ينجو منها سوى 4 من الكادر التدريبي و2 من الكادر الطبي و1 لوقي لاحق الفريق وين ما يروح ما يعرفونه ياه. ايه والله ليش لا؟ والله كون تحترق الطيارة اللي ببالي وكون ولا واحد يطلع منها. انا اقول لك الصندوق الاسود بس حتى اعرف وين حتى ادفنها. ايش يحترق؟ خليه يحترق. الهي بردا وسلاما، صحة وعافية على الريال، على الريال. وهم دير بالك ربي على ميسي. كما في نفس الوقت أعزائي المشاهدين أقيمت في النمسا مسابقة للركمجة. الركمجة يعني على أمواج يلعبن نسوان حلوات بعدهن 25 18 17 مو 957 سنة. هاي في النمسا، ووصلت المنافسة إلى ذروتها. حتى هاجم القرش أحد المتسابقين وأنزله من الطوف وقطع إحدى ساقيه. أقول لك أنت قصاب لو مذيع؟ شني؟ رياضات كلها مات بها فلان، ركمجة أكلهم القرش، طيارة وقعت بفلان، وما تسولف لنا عدل. اقول لك انت دوم تسبق الاحداث، ايش بيك؟ هاي كلها خطيه زلمة مو بكيفه، هاي تشويق للاخبار وبعدين يعطينا اللعبة. انت شلبت له بردا وسلامه. يلا الف رحمه على والديك بيبي. حلو، ماتت عمتك، اشتعلت صفحة عمتك. يلا. كما انفجر قطار شمال مدينة الأورغواي يحمل منتخب الباراغواي للتايكوندو، ولم يتأذى سوى شاب صغير تم إنقاذه من قبل المسعفين. هاي ما تستحي ما تخجل، ولك الدنيا محترقة عندنا وانت تسولف للقرش والركمجة وواحد عض رجل فلان. خايف تعطينا النتيجة مال برشلونة والرياض، خلينا ننام. بعد اليوم ابوك ما صمته الرياليين، اقول لك غير 6-0 ابو احرقه، هذا ابو اصمت المذيع 6-0 وكلهن ميسي، كلهن ولا هو ميسي وحده يلعب. يلا سولف انت. ايش؟ أعزائي المشاهدين، كما امتلأت اليوم مستشفيات العراق بالأطفال والنساء والشيوخ والشباب أثر إطلاقات نارية طائشة. هاي خايبة، ولكم طف الماطر. خاب النتيجة اللعبة وينها؟ النتيجة مستشفى اليرموك 600 جريمة. شلبت ولك نتيجة اللعبة يا لغام. خلينا نكمل الأخبار. شوف الطرقاع الصايرة بينا ما تدرين مقدلة. أما مستشفى الكندي أعزائي المشاهدين فحدث بلا حرج، وفاة العديد من الأطفال والشيوخ والشباب بعيارات نارية طائشة، هذا غير ما سقطوا بمستشفى الشعلة والقادسية والمستشفيات الخاصة الباقية. ها هسه شردنا منك احنا، ردنا منك تسوي فاصل عوف هاي القتلة والموتة، ايش كثر ماتوا؟ عم براسي انا الكاتلهم، بس تعطينا النتيجة مال برشلونة والريال. انت مو قلت رياضة، مو ذليتنا بالرياضة ومتراهنين انا والحجي. ايش جاب الرياضة على الكندي واليرموك والمستشفيات الخاصة والجرحى؟ ما تحكي لا ابدلك ببلازما ام 50. لكم والكل مشاهدينا. فعلا اعزائي المشاهدين هاي اخر نتائج لعبة الريال وبرشلونة. ماتت ناس بتسونامي ما ميتة، ماتت ناس بسبايكر ما ميتة. شنو 1700 بسبايكر؟ تعودنا على الموت اذا نغلب. حتى مرة اتذكر حكاية ليونس محمود قال اخاف اقول خاف يموتون اطفال العراق. روح لسبيستون احسن لنا.